ستوب جايت وطيني النور شوية شايف انا مودي فيه انت عايز حد هو اللي يلبس لك لان انت لازم انت اللي تصور. طب بقول لك ايه؟ بس ممكن تلبس الهودي ده الصوره محتاج انا الصوره فعلا بس مش رأس يا ابني ولا بعرف لا يعني شقب عقباو ايوه على الكرسي بقى ليب سينك هو غلط عادي مش عايز بس افتح الفلاش ده 400 طب ايوه دوس دوس هو هيقعد يشحن ركز لا ركز معايا اضرب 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 يا محمد عايزين دايره فتعالى اشغل لك اهو تعالى بس على مهلك بس قلب طيب ولا في قلوب هات قلب اديله قلب اديله في القلوب استنى استنى هنودي قلب دلوقتي احمد لو سمحت تمشي يا احمد يلا يا جماعه كلنا نقف جوه القلب عمر يلا نزل بقى بص نزل بقى الهيد نفسه تحت خلاص ايوه اظبط بقى القلب استنى انا جاي لك يا اطلع بقى اطلع بقى بره يمين وخش في القلب ده اطلع بره القلب اطلع بره تعالى بس تمام تعال نجرب الدايره كده